تفضل إلى الداخل، تفضل. تفضل إلى الداخل، تفضل. تفضل. تفضل إلى الداخل. تفضل. تفضل إلى الداخل. إلى الداخل. تفضل. تفضل إلى الداخل، تفضل. شكرا لك يا جدي. شكرا لك يا جدي. شكرا. شكرا لك يا جدي. شكرا لك يا جدي. جدي. شكرا لك يا جدي. أريد القمصان الآن فقط. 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 سأعود في وقت لاحق. سأعود في وقت لاحق. سأعود في وقت لاحق. سأعود. سأعود في وقت لاحق. في وقت لاحق. سأعود في وقت لاحق. القمصان؟ ما زالت في النشافة. القمصان؟ ما زالت في النشافة. القمصان ما زالت في النشافة. القمصان. القميص. القمصان ما زالت في النشافة. النشافة. القمصان؟ ما زالت في النشافة. بعد ساعة ستكون جاهزة. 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 حسناً. حسنا. حسنا. حسناً. سأعود بعد ساعة. سأعود بعد ساعة. سأعود بعد ساعة. سأعود. سأعود. سأعود بعد ساعة. بعد ساعة. سأعود بعد ساعة. ما هذا الكلام يا بني؟ ما هذا الكلام يا بني؟ ما هذا الكلام يا بني؟ ما هذا الكلام؟ ما هذا الكلام يا بني؟ ما هذا الكلام يا بني؟ لن تذهب قبل تناول الغداء معنا. لن تذهب قبل تناول الغداء معنا. لن تذهب قبل تناول الغداء معنا. لن تذهب. لن تذهب قبل تناول الغداء. تناول الغداء معنا. لن تذهب قبل تناول الغداء معنا. جدي. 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 اهدأ يا حمزة. اهدأ يا حمزة. اهدى يا همزة. اهدى. اهدى يا همزة. اهدأ يا حمزة. تفضل، تفضل. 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 تفضل، تفضل. اللهم بارك لنا فيه. اللهم بارك لنا فيه. اللهم بارك لنا فيه. اللهم بارك لنا
فيه اللهم بارك لنا فيه وأطعمنا خيرا منه وأطعمنا خيرا منه وأطعمنا خير منه وأطعمنا خير منه وأطعمنا خيرا منه تفضل إلى الداخل، تفضل. تفضل إلى الداخل، تفضل. شكرا لك يا جدي. شكرا لك يا جدي. أريد القمصان الآن فقط. أريد القمصان الآن فقط. سأعود في وقت لاحق. سأعود في وقت لاحق. القمصان؟ ما زالت في النشافة. القمصان ما زالت في النشافة. بعد ساعة ستكون جاهزة. بعد ساعة ستكون جاهزة. حسناً، سأعود بعد ساعة. سأعود بعد ساعة. ما هذا الكلام يا بني؟ ما هذا الكلام يا بني؟ لن تذهب قبل تناول الغداء معنا. لن تذهب قبل تناول الغداء معنا. جدي. اهدأ يا حمزة. اهدأ يا حمزة. تفضل. اللهم بارك لنا فيه اللهم بارك لنا فيه وأطعمنا خيرا منه وأطعمنا خير منه